احنا bon نخرجوا normalement من 9 متاع الليل هكاك حتى كش نص الليل، معناها صعيبة على خاطر فما عباد رافضين، puisque توا surtout هكا les jeunes المهمشين، معناها اللي ماهمش يخدموا، اللي معناتها اوضاعهم تعبه برشا. donc يقول لك احنا كي انتخبنا ولا باش ننتخبوا شنو باش نبدلوا، معناها ça sert à rien. donc احنا نحاولوا باش نقنعوهم انه هذايا حقهم انهم ينتخبوا معناها.